السلام عليكم خويا. زول فلاك كما انت هو ميك ميك. ذنك ميك ميك مش تمورت ذنك. مشرفين، انا يعطوني بن ايدير على بالك. انصوفيس. حبيت نفوت واحد ال message. اثورا مش تمورت تورا كاين يعني radio trottoir نعمك. اسمع ماشي radio trottoir، انت اللي عندي l'émission هذيك تاع افكي افكي من قبيلي راحت لي شريك. افكي وقرمو. ذنك يخدم انت ذويت يوفيا وقرمو ذنك. انا تانيك يا خو. لا وقرمو تاعي طار يا شريكي طار خلاص. برا قالك مش تمورت يوفيا وقرموذ راح تخدم الله الدار تخدم الله الطواتير نخدم الزنق ناض برا قروك شغيش ناض برا قروك. لا لا شريكي لا والله sérieusement حبيت نفوت واحد ال message message واعر كاع والله غير واعر. صح انت مش تمورت فا تخدم ذا message راح تحضر يوتيوب بينك تساعد ديضين ديك يهوان. واقيلا انت نهضر معك العربية بالقبيله باش تفهم مش العربية. وتشتيني ذي ميك ميك. ذني كيني ذي ميك ميك déjà اغفنا كينك لا تساعد قبل لا تساعد تعرف نعم. هو هذه عندي ستعرف هذه واشو parce que بغينا نفهم القبايليت الا قد يعدي مليح استعرف باش تفهم ال message كاوينا. صافي دثورين كيني قبايليت شي غفن déjà وراه تيتفريغ شيني غير دانو غفلانيك تعرف اش غفلانيك لانش قبايليت شي تا دير ثورة شيني غادي تخمم ان كدافع غير ماني ودي حفظ. لا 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 ما تخافش انا je prends toute la responsabilité خو انا شي تا دير يا قد ماركي يسفر الموجه ذايلك رينو سور الايسرتا y a pas de problème بها mais مستوفا ضعدي ارنود tu assumes j'assume ويا شو غيفهم مش تموت mais ميكا هو نصوفيسك دز دبر زمين او النعثه او النعثه y a pas de problème. يا خوتي راكم ديما في قلبي، على بالنا بلادنا خونوها les double faces، ما خلونا aucune trace، راهم sans pitié، ما عندهم aucune pitié، هم على politique ولاو يجبدو الدم تاع الشعب comme des moustiques، زعما ولاد المجاهدين ويعرفوا الدين، et en plus يبنيو في العفايس اللي كاينين، والشعب المسكين ما عنده لا دار لا دوار، خلاص يا نمار سرقتوا دراهم الشعب ما يجيبوه حتى يتعب، وانتوما تروحوا تحوسوا في اي مضرب، والشعب المسكين مازالو يطلب، c'est normal حاب يهرب، ما درتولو حتى قيمة، ما من الفيزا ولات عزيزة. يا ربي العالمين يا ربي العالمين، ما من الفنانين والرياضيين رديتوهم سراقين باش نقولوا بلي راكم خدامين، بصح راكم ديما غالطين surtout طلالين. يا خوتي راني نسمع ونشوف خوتنا يروحوا حراقة وشي ناس يقولوا الدنيا غدارة. لا لا هادي c'est la faute تاع السياسة الحكارة. يا خوتي على وجه والديكم ما تخليوش الشيطان يديكم، ومن بعد الرخاص يقولوا لكم بحر عليكم. البحر واعر بصح حاجة اللي واعرة في الدنيا دموع تاع والديكم، غير هما يحسوا بيكم. يا خوتي شدوا في دربي، غير هو يعاوننا في كل شيء. دركا c'est mon dernier passage باش نخلي لهم un message. Si tu parles, tu meurs. Si tu te tais, tu meurs. Alors parle et meurs, et meurs. بلا معنى كنقلع عليك الحاجة. لما تعدي l'émission ديالي غير يعني تورا راح خاطر مرتنا وين تصعد ثمور تقعد. قرب كذا هنا تعرف لي خاف سلمى وين شيخ من la révolution mais ما دوغال سيد مول. هذا على samedi ان شاء الله. eh ben y a pas de problème، هادشي نسعدي samedi ثمدي ما يبغى ربي هذا يخدم la révolution، شيخ من la révolution.